اسهري مع زين ونجوم الليالي تعير السرطة عن غني ليالي لتسهري مع زين ينجوم الليالي تعين السرطة عن غني ليالي صبي كاس المطر طيب سراب السبيلي خمر بزرع للدوالي وبعد ما تقسع الكاسات طابوا العند ما تقسع الكاسات طابوا لعب في الخمر ارتاح بالي النظر بيطير يقسع عجناب الزمن بطلت النملي غزالي اتركيني والمساعد تقسع احزابه ارجعي مطرح ما كنتي لا تبالي واذا عني انتعل عني العمر ردي جوابه انا الحقد عنك بالوتالي طابوا عن الطاقة تاع الكساب طابوا لعب في الخمر وارتاح بال النظر بيصير يقسع عجناب الزي البرغوث والنمل غزال تركيني ولثلاث شقي احزاب ورجعني مطرح حكيمتي ولا تبالي انفعل عن العمر ردي جوابه انا على الحرق عن نفس الوتالي انا مستعر الحاق ربابه فيتكتع على ابواب الاهالي انا مستعر الحامل ربابه فيتكتع على ابواب الاهالي انا ساعد اذا بيزرع خطابه بصحرة رمل بتطر خلاله اسألوني الشيخ حنان يجابه هي طلع اجل حيه ازاي غني ازاي يثبت عبالي ازاي هازم عسد في قلب غابه ازاي يقهر عنير الارتجالي لك لو مديت غالي عاصحابه انتصار الطيف مثل الضيف غالي دخل الموت يسحن وطرابوا على البطرون بكياس خالي واخونا الشيخ حنان ينجابوا اذا يغني اذا يثبت قبالي اذا يهاجم عصب في علب غابه اذا يهاجم عصب في علب غابه اذا يقهر اله الارتجالي ولو ما الضيف غالي على اصحابه وصفار الضيف مثل الضيف غالي تخلي الموت يصحن وطرابه على البترون بكياس خالي ولحتى الشعر ما يطوي كتابه ولحتى الشعر ما يطوي كتابه لحتى السعر ما يطوي كتابه يشوف اولاد ما يعدوا الرساله ولحتى الوحي ما يفكر بوابه وتيدعم عام زي مسعيد عالي على مسرح على مسرح ما بتلعاني كتابه قولوا ما حدا مع زي مغني انا بحبوش عم غني لحالي وضيوك السحر صاحت عليك مطلعي يا شمس زيح الليل عنك واطلعي ويا نجوم على صدر الليالي اتجمعوا ضدي قبالي وعلى البلاغه تسمعي بسرعه الدنيا خاطم صغير باصبعي عملت السما محطة خيالي ومطلعي يا ابو علي استعرض البوغ الاصمعي وعمر بيوتك من احضار مقلعي وفتش ع احلى اسي وجد السعي وطير من حبوس من ارض الوعي
زلزال بالصاروخ عاصفح القمر جمع وحي وإلهام تتغني معي. مستمس لو بحبالها بيربطو بودي لفعود الجحيم تقصوه وصوب العمر لو طلعوني ونزلوه قربي وفي عادتنا بيستعدلوك وحتى عرب حظو السبعة تركها لأولاد المثل فضلة صغار كلمت جنس الآيس الآفي بزهور غار ومحبس ترسع بمرجان البحار خيفت أنا وبلشت ترفعني أحجار إن كانوا بياتي هيتكرس الديار ولو جيت تقتلني تسفر الزول في ارض دم البرد ينكد على ايديك نار جربي لا تصلى تزيد الحار عار اخرتك جهنم يا عصاف العمار اقبرني بارض حبوس ونعيل القمار وزراع من حولي حرس داير مدار عاصف حبري قبل ما يصيح الضيوف تزيح الحجر وتقوم بثالث نهار بين المسيح وبين سلطان الغزر في طرق واسع من بلد كل نظر عبر المسيح الثالث نهار السفر فتحوا زاح الصخر وانشقوا الحجر لكن قلت لما يكون انكسر وبيصرخ الغربان صاحب ما هجر كان ليل حتى يخلو صوت الدزر استخرج على عبر المسيح نفس العذر بزر الصبح بحتات من وادي مناكات الماء يطلع على يندر عجبيني حجر رد وحجر الماس حتاج الزمان